معقولة قطعة السابليه أقل من 100 سعر حراري، وعشان كده تقدري تاكلي منه من غير ولا زيادة جرام واحد في الوزن. ومش بس كده، دي وصفة خالية من الجلوتين والسكر والزبدة، مكونات بسيطة واقتصادية هتعملي أحلى سابليه ويكسب كمان بتاع المحلات الجاهزة. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. بالنسبة للمقادير اللي أنا محتاجاها، أولا أنا هستخدم دقيق الذرة في الوصفة بتاعتي النهاردة، وهقول لكم على بدائل ليه واحنا بنشتغل علشان يناسب كل أنواع الدايت. هحتاج منه كوباية وربع كوباية من زيت جوز الهند أو زيت زيتون أو زبدة مذوبة أو سمنة مذوبة، تاخدي منها ربع كوباية. ممكن كمان ميكس ما بين زبدة وزيت مثلا زي ما انتوا عايزين. وأنا ثبت كوباية واحدة من البيت في قياس الدقيق وربع كوبايه الزيت عشان تطلع معاكي الوصفه مظبوطه. ومعايا كمان بيضه، بيكنج باودر، وسكر دايت للتحليه. ودقيق الذره اللي انا استخدمته معاكم النهارده هو بتاع شركه دوبيلا، او بتاع سنبله الفرات. الاتنين زي بعض في النتيجه النهائيه، حلوين جدا، يعني اللي تلاقيه متوفر في السوبر ماركت جيبيه. هبدا انزل بالبيضه، هضيف عليها ربع كوبايه الماده الدهنيه، زيت جوز الهند هو اللي معايا، وكمان رشه من الفانيليا، نكنسل بس ريحه الزفاره، وما تكتريش رشه الفانيليا علشان ما تقلبش مراره. وطبعا هضيف كمان السكر الدايت. السكر الدايت انا هستخدم سكر استيفانا، واستيفانا ده نوع من انواع سكر استيفيا ولكن سعودي ممتاز بصراحه. الظرف 2.5 جرام، يعني المعلقه الكبيره 2 ظرف، فانا هاخد 4 اكياس. بالنسبه لي كسكر في الوصفه هيبقى حلو جدا، مش محتاجه اكتر من كده. انتي بقى استخدمي السكر اللي انتي بتحبيه وبالكميه اللي انتي عايزاها، ونقلب شويه حلوين كده السكر مع الزيت مع البيضه. تمام كده كويس جدا. دلوقتي هنزل عليهم بكوبايه دقيق الذره. وانا بقول لكم البدائل لدقيق الذره في الوصفه، ينفع يكون دقيق حمص وينفع يكون دقيق لوز. طبعا دقيق اللوز ده مناسب للكيتو دايت ومناسب لمرضى السكر. ومعلقه صغيره من البيكنج باودر. ونبدا نقلب بقى كل الحاجات دي كده في بعضها، ونشوف العجينه هتحتاج معانا لاي اضافات عشان تظبطها. يعني عجينه ملزقه هتحتاج لدقيق، عجينه جافه وناشفه او مفروله هتحتاج لاضافه سائل. فهنشوف حالا مع بعض في تظبيط قوام العجينه. طب هل ينفع نفس الوصفه دي تكون بدقيق شوفان؟ انا سبق وعملت معاكم قبل كده في القناه سابليه الشوفان من سنين عندي على القناه، ومن انجح الوصفات طبعا لوصفه سابليه. هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف للي حابب الوصفه تكون بالشوفان. طيب انا شايفه ان المقادير مظبوطه بالملي. شايفين العجينه عامله ازاي؟ طريه سهله التشكيل ومش ملزقه في الايد. شايفين؟ ده اهم حاجه. مع افتراض معاكي كانت عجينه مفروله، هتزوديها نقطتين من السائل، ميه او حليب. حسيتيها طريه ملزقه، يبقى هتستخدمي دقيق، معلقه دقيق او 2 كده لغايه لما تظبط معاكي بالقوام اللي انت شايفاه معايا ده. هفرد العجينه بتاعتي على كيسه مدهونه مسحه بسيطه جدا من الزيت، ونبدا نفردها بسمك يبقى رفيع، مش رفيع جدا عشان ما تتحرقش في الفرن، بس رفيع الى حد ما لان احنا هنلزق لسه طبقتين على بعض. فردتها بالشكل ده، هبدا اقطعها باصغر قطاع عندي. عايزه بقى اوريكم كده سمك قطعه، شايفين شكلها والسمك بتاعها. هرصها في صينيه مدهونه مسحه زيت. هكمل باقي العجينه بنفس طريقه التشكيل لغايه لما اخلص اخر فتفوته فيها. اهم حاجه ان انتي ما ترفعيش قوي قوي السمك بتاع الفرد للبسكوت علشان تعرفي تتعاملي معاها وتطلعيها كده من الكيسه باي حاجه بقى كده رفيعه. هبدا ان انا اعمل فتحه في النص، مش فيهم كلهم طبعا لان انا هلزق واحده على واحده. وده كده معايا بيكون شكل السابليه بعد ما شكلته كله بنفس الطريقه اللي وريتها لكم، وكمان عملت تقريبا نصهم مخرمين كده من النص بالشكل ده. دلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. وده كده معايا بيكون شكل السابليه بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن. انا مجرد بس حطيت كل 2 على بعض عشان اجهزهم لمرحله التزيين. عايزه اوريكم بقى التسويه بتاعته. شايفين لما بياخد لون ذهبي جميل بالطريقه دي بتطفي الفرن وتفتحي الشوايه لمده لحظات لغايه لما ياخد لون ذهبي من فوق الوش. شايفين التسويه بتاعته خطيره. هنبدا مرحله التزيين، وهبتدي الاول بالقطعه اللي من فوق. سيحت شوكولاته دارك بالشكل ده، وهاخد نص بس القطعه دي اعدي عليه كده بالشوكولاته، ونصفي اي شوكولاته زياده. طبعا دي شوكولاته دارك علشان تبقى وصفه صحيه، وانا اكتر شوكولاته بحبها جدا هي بتاعه كورونا بتحليه ستيفيا.
وبعد كده عليها رشه من المكسرات كده المجروشه من فوق الوش. تمام، ده شكلها. في ناس كتيره بتسالني الشوكولاته الخام تنفع في تزيين الحلويات الصحيه اللي هي بتبقى دارك؟ شوكولاته خام دارك تبقى دارك لان هي بيبقى فيها نسبه مراره ولكن فيها نسبه من السكر. مثلا مريضه سكر ما ينفعش ابدا تستخدميها، الافضل ان انت تستخدمي حاجه بتحليه ستيفيا زي اللي انا بستخدمها دي. اي تزيين بسيط انتوا تحبوه اعملوه براحتكم تماما، ووروني بقى ابداعاتكم. وده معايا بيكون شكل السابلي بعد ما خلصت كله بالطريقه دي. شايفين شكله تحفه بجد. تعالوا بقى كده نشوف واحده مع بعض. بصوا الجمال. الكميه اللي انا عاملاها دي طلعت لي 18 قطعه بعد ما لزقتهم على بعض وبعد التزيين البسيط بالشوكولاته زي ما شفت كده. سعرات القطعه الواحده تقريبا، لان كل واحد هيستخدم كميه شوكولاته مختلفه عن التاني، فاللي انا بقوله دي بتكون سعرات تقريبيه، ممكن تزيد معاكي تقل شويه على حسب التزيين بتاعك. سعرات القطعه بالنسبه لي هتوصل ل 60 سعر حراري. طبعا ممكن تاكلي لغايه قطعتين تستمتعي بيهم بتدوب ذوبان في البق، بجد طعمه خطير، من احلى السابلي الخالي جلوتين اللي ممكن تجربيه في حياتك، وطريقه سهله ونجاحها مضمون مع اي حد هيجربها من اول تجربه، لان هي ما فيهاش افتكاسات ولا اختراعات بصراحه. وخلوني بقى دلوقتي افكركم بوصفتين من اللي قدمتهم معاكم في القناه من حلويات العيد السنه دي. اول وصفه وهي الغريبه الخاليه جلوتين بمكونين 2 وبس. دي وصفه اختراع يا جماعه حصري في قناتي، ومش مسامحه ولا محلله لاي قناه تفكر تاخد الفكره مني وتنسبها لنفسها وكانها بتاعتها. حسبي الله ونعم الوكيل. وصفة خطيرة ودايبة وناعمة تجنن بجد، وسعرات القطعة مش عالية علشان تقدري تاكلي منها قطعتين مش قطعة واحدة، تستمتعي وفي نفس الوقت تخسي. تاني وصفة معايا وهي حبيب الملايين بسكوت القهوة او كوكيز حبات القهوة. عملته معاكم بالشوفان ومن غير سكر ولا زبدة ولا سمنة، طعم خطير هش ومقرمش، وسعرات القطعة منخفضة جدا لدرجة ممكن تاكلي لغاية 5 بسكوتات جنب كوباية القهوة بتاعتك او الشاي. طبعا هسيب لكم لينك الوصفتين دول تحت في صندوق الوصف، ولو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قوليلي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.